السبت ماني مداوم يا أهل الجامعة، والسيل دف العقوم اللي شمالي اسحاب. إن كانت آذانكم لذا النداء سامعة، ولا اكتبوا لي غياب ودبلوا لي الغياب. عيني على روضة الناظر مهي بدامعة، وبن قدامه غني عني يوم الحساب. هذا خيال السعد وبروقه اللامعة، تقول بالك تروح إن كان توك شباب، وأقول توي شباب، ونفسي الطامعة تقول توك شباب، ولكن الرأس شاب. يا عين شيهانتن له للعذل قامعة، أنا تراني من أجلك ذقت طعن الحراب. متأكد من شعوري منك يا الرامعة، وانت تقطعي باليقين الشك في كل باب. يا عزتي للفؤاد اللي تخاوى معه، وهم الخوية مع العالم بلي صواب. عرفتي الحين ليش أغيب يا الجامعة؟ ما هي بلحية السيول انت تدرج في سحاب.